بالنسبة مش كانت دخالة والسعفات ولاد بنور ولاد عمار، كل عندنا الطرقات مكسرة، الكياسات مكسرة، مناطق ريفية مهمشة. عندنا هنا المصبة ما عندناش، حتى لو الناس اللي يحكوا عليها ما عندناش، عندنا مصبة ولا نشموا في الروايح هاك تشوف انا غاديك ينظفوا في الليل. في الصيف من باتوها ما يجيناش النوم الوشواشه من الروايح. في الشتاء تشوف طرقات هاك تشوف الواحد حالته يجي يخدم ما ينجمش يتعدى، وحتى تمشي تو تشوف بعينيك تين. تجي تكلم عمده يقول لك برا البلدية، برا احكي مع التجهيز، تمشي للتجهيز نفس الحكاية، تمشي البلدية نفس الحكاية. ما عايشين ما عناش توانسة برا، عايشين كان خدمنا وكلنا صغارنا وكلنا، ما خدمناش ونا شادين نموتوا بالشر، ما عندنا حتى حد مخمم علينا.